واش الدراري، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عاوتاني الدراري جبت لكم شي فيديو spécial. المهم الدراري، تفرجوا معنا الفيديو حتى الاخر وما تنساوش ديروا like الفيديو وشي متابعه باش يوصلكم اي جديد. المهم الدراري، جبت الحميمات ديالي، جبت الحمام تقريبا هذه شي سيمانه ولا شي 15 يوم تقريبا. المهم الدراري، واحد المرة جيت نعطيهم ما ياكلوا، دخلت لقيت الحميمات ديالي بغاو يبيضوا، ولكن ما لقاوش فين يبيضوا، لاحوا البيض في الارض. المهم الدراري، لقيت البيض هكا، قلت علاش ما كينعشوش عليهم؟ واحد اليومين رجعت لقيتو بات الدراري، حيتاش الوالد ديالي كيعطي لهم، ما كندخلش عندهم بزاف. لقيتو بارد ولقيت البيض، هذاك البيض خسر صافي الدراري. و لقيتهم دابا فاش جيت اليوم لقيتهم كيديروا العش وما عندهمش باش يديروا العش. هانتوما الدراري بداو، شوفوا، شفتوا الدراري، وما عندهمش باش يديروا العش. اليوم جبت واحد اللعيبه، تفرجوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا هادشي اللي باش غنقادوا ليهم العش ان شاء الله. ها هي اللعيبة الدراري، ها هي بحال هادي، هاد اللعيبة الدراري ديال النخل، هاد اللعيبة هادي ديال النخل. المهم الدراري، تفرجوا معنا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا كيفاش غادي ديروا ليها. المهم الدراري، من بعد ما كنقطعوه كنخليوه على هذا الشكل هذا باش الحمام يجيو ياخذوا داكشي اللي خاصو. ها نتوما الدراري. المهم الدراري، هذاك الشيء اللي قطعناه هو، ها نتوما الدراري، ها هما الحميمات ديالنا، ها هما. ها نتوما الدراري كما كتشوفوا معنا، ها هما الحميمات ديالنا، اللهم بارك وزيد في ذلك. ها هما الدراري.